السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre Golden اللي خرجت قوه، الله يبارك في quatre portes، حاجة من نوع رفيع. la finition خاوتنا ما نحكي لكمش، ودوك تضربوا معنا لمحه وعطونا رايكم خاوتنا. خوتي خواتاتي، كما قلت لكم هذه chambre Golden اللي خرجت قوه، الله يبارك، خدمناها في quatre portes، درنا فيها 2 متر 80، la hauteur تاعها فيها 2 متر 20، اللي خرجت finition ما نحكيلكمش خاوتنا. هاي لكم في محل اثاث ثقه، لا ما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. خوتي ان شاء الله تكون هذه Golden تنال الاعجاب، وان شاء الله دوك نشرحها لكم كاع وعطونا رايكم خاوتنا. فيها quatre portes منزلقه. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها ربعه les étagères. كي نقولوا ربعه les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. تلفت خيرك. يلا خاوتنا نزيدو نبروبوزيوكم هنا نخدموها بال multipli، حاجة dure، le haut تاعو كذا ومثليه، حاجة الله يبارك خاوتنا. finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها trois séparations plus deux côtés خمسة، درنا واحدة pour homme وواحدة pour femme. هنا ال côté درنا 60 على جال les costumes، les tailleurs باش ما يتكرشوش، كيما تحط ال costume ديالك يبقى هنا عندك ال tringle، وهنا تجي tringle ديالك deuxième. هنا درنا طاجيره وهنا طاجيره ثاني قوه، الله يبارك. هنا مخدومة بال multipli، حاجة من نوع الرفيع. نزيدو نروحو للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا ومثليه، درنا فيها ربعه les étagères. كي نقولوا ربعه les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. تلفت خيرك. يلا خاوتنا la finition عند اثاث ثقة، واش تشوف من برا تشوف من الداخل خاوتنا. هاي ليكم finition مكمولة، الله يبارك. خاوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا le lit تاعها. Le lit تاعها اللي خرج شباب بزاف. خاوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها لمحه في la garde-robe، حنا دوك نزيدو نشرحو لكم ال banquette تاعها اللي خرج شباب بزاف، الله يبارك. simple bon، حاجة من نوع الرفيع كاع bois hêtre. كيما كتشوفي la garde-robe، la finition، تشوفي lit ولا la coiffeuse، خدمة واحدة. خاوتنا ال banquette تاعها اللي خدمناه le cadrement كاع bois hêtre، finition ما نحكيلكمش خاوتنا، هاي ليكم تشوفوه على المباشر. Le grand dossier تاعو خدمناه ب skaï، خدمة متقونه خاوتنا. درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. Le petit dossier تاعو درناه simple bon، هاي ليكم خاوتنا. Le cadrement تاعو كاع bois hêtre، جاي شوية مرفوع على الارض، finition وحده خاوتنا. هاي ليكم ال banquette تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70. Les tables de nuit تاعها ثاني خرجوا simple bon، هاي ليكم خاوتنا. درنا فيها deux tiroirs داخل هنا بالرايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع، finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل خاوتي. اللي خرجت قوه، الله يبارك. خاوتي نزيدو لكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها عند اثاث ثقة تلقاها toujours style bureau. هاي لكم خاوتنا، درنا فيها six tiroirs، بسم الله، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. تلفت خيرك. يلا خاوتنا هاي لكم style bureau. هنا قاعة زجاجية في ال blanc باش تشوف ال finage الداخل على حسب la garde-robe ولا حسب ال table de nuit ولا le lit، خدمة واحدة. هنايا درنا ال cadrement تاعو كاع bois hêtre. شوفوا la finition خاوتنا، ان شاء الله تجونا للمحل وتشوفوا la finition بعينيكم وعطونا رايكم خاوتنا. خاوتي هذه Golden اللي خرجت قوه، الله يبارك. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 80 خرجت الله يبارك. خاوتي ان شاء الله تكون نالت الاعجاب، ودوك نقول لكم على السعر تاعها اللي درناه 22 مليون 800 ب 22 مليون و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. ان شاء الله انتوما عليكم بال partage. و les j'aime les j'aime les j'aime le maximum، وحنا في خدمتكم خاوتنا. خاوتنا دائما نقولوا المشاهدين تاعنا، هذه حاجة يعرفوها المتابعين تاعنا، واللي ما عرفوهاش نزيدوا يعرفوهم. حنا دايرين toujours le pack promotion. هذا ال pack واش فيه؟ فيه matelas détente، semi-coffret، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. au lieu تريتشي 5.5، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. خاوتنا خاوتنا، واش نقول لكم؟ لا نرجو الاعجاب، ثم راسلونا، اخر الصفحة تلقاو الارقام تاعنا، عيطوا لنا وحنا في الخدمه. بعد الكلام، سلام.